لعباده المتقين سبل الهدى، وأتم عليهم النعم في الآخرة والأولى، وأكرم بمواسم الطاعات من يخشى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يفرح بها من تزكى، وأشهد أن محمدًا عبده المصطفى ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أولي الفضل والنهى والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المنتهى. أما بعد، أيها المسلمون، إن من تمام التوفيق والشكر ومن أعظم ما يختم به هذا الشهر أداء زكاة الفطر التي جعلها الله طهرة للصائمين وطعمة للمساكين وقربة لرب العالمين. فعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على كل نفس من المسلمين، رواه مسلم، وهي واجبة على القادر عن نفسه وعمن يعول، ويبدأ وقتها من غروب شمس آخر يوم من رمضان وينتهي بصلاة العيد. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات، رواه أبو داود، ويجوز إخراجها قبل ذلك بيوم أو يومين، ومقدارها صاع من طعام من غالب قوت البلد. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نخرج زكاة الفطر صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب، متفق عليه. فطيبوا بها نفسا وأخرجوها كاملة غير منقوصة، واختاروا أطيبها وأنفسها وأنفعها للفقراء. أيها المؤمنون، ويشرع التكبير ليلة العيد وصبيحته تعظيما لله وشكرا له على هدايته وتوفيقه. قال الله سبحانه: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. واعلموا يا عباد الله أن صلاة العيد من شعائر الدين، فأدوها مع المسلمين واخرجوا إليها متطيبين متجملين، ولأولادكم ونسائكم مصطحبين. ويسن الأكل يوم الفطر قبل الخروج لصلاة العيد. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن وترا، رواه البخاري. فاسألوا الله القبول وحسن الختام، وأظهروا السرور بالعيد، فللصائم فرحتان: فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه الرحمن. وأتبعوا رمضان بصوم 6 من شوال، فذلك صيام الدهر كما أخبر سيد الأنام. فعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر، رواه مسلم. أيها المودعون لرمضان، يا من تقلبتم في أنواع العبادة، إلزموا طريق الاستقامة فلستم بدار إقامة. واعلموا أنه بهذا العمر اليسير يشترى الخلود في الجنان، والبقاء الذي لا ينقطع